اهلا بيكم. موضوعنا النهارده موضوع مهم جدا الحقيقه، وموضوع يعني صعب جدا من ناحيه كاعراض. موضوعنا موضوع طنين الودن. طنين الودن الحقيقه ليه اسماء كتير دانيه جدا بنسمعها، زي وش الودن، وشيش الودن، وشواش في الودن، زنه، صفاره. كل الحاجات دي الحقيقه بتندرج تحت طنين الاذن. اسبابه ايه؟ زي ما بنقول كده باي فار او اكتر سبب لطنين الودن هو مشكله في عصب السمع. مشكله في عصب السمع، لما العصب السمع لما بيتصاب زيه زي المخ، الخلايا بتاعت العصب السمعي للاسف لا يمكن اعاده بنائها مره تانية. عشان كده دي المشكله الاساسيه في الاعصاب عموما وفي العصب السمعي بصفه خاصه، بمعنى ان لو العصب السمعي الخلايا بتاعته ابتدت تتأثر أو الألياف بتاعته أو الفايبرز بتاعته ابتدت تتأثر، للأسف علاجها هيبقى صعب جدا. طيب إيه تاني غير مشكلة في العصب السمعي؟ زي الضوضاء. الناس اللي عايشة دايما في وسط ضوضاء جنب قطر، زي ما بنقول كده أصحاب أمراض المهنة، زي مهنته سواق قطر، مهنته كابتن في طيارة، مهنته بيشتغل في سفينة، وخاصة في المكن بتاع السفينة. مشكلته الضوضاء بصفة عامة. أي حاجة من الحاجات دي بتصيب العصب السمعي على المدى البعيد وتبتدي تعمل فيه مشكلة وبتصيب الخلايا بتاعته وبيحصل فيها تلف وبيحصل طنين الودن. في مشاكل مرضية الحقيقة ممكن تعمل طنين في الودن، زي من ضمنها ارتفاع ضغط الدم. الناس اللي بيقعدوا بنسميهم الكول سنتر، قاعدين على طول سماعات في ودانهم، الناس اللي بتسمع سماعات على طول، الناس اللي بتسمع على طول اغاني في الاير بيس في ودانها باصوات عاليه جدا. الحقيقه اكتشفوا ان الصوت لما نقدر نفضل سامعين اصوات عاليه فتره طويله في اليوم لمده مثلا 7-8 ساعات لفترة سنوات طويلة لمدة 5 سنين، بعد ال5 سنين بيبتدي يحصل مشكلة في عصب السمع، في الألياف بتاعته، في الخلايا بتاعته، ويبتدي يحصل الطنين أو يحصل الوش. طب وقاية حاجة زي دي، وخاصة في ناس أصحاب اللي هم عندهم أمراض المهنة واللي على طول ما يقدروش يستغنوا عن المهن بتاعتهم، بيبقى في واقي سمع ليهم، زي ايرفونز كده بتتحط على ودانهم، بتبتدي تقلل لهم نسبة الأصوات العالية اللي بتخش لهم. الوقاية برضو للناس دي ان احنا بنعمل لهم قياسات سمع دورية كل 6 اشهر او كل سنة بالكتير، عشان نطمن ان المهنة بتاعتهم ما ابتدتش تأثر على العصب السمعي. تشخيص الطنين ازاي؟ بنشخصه طبعا بقياس السمع، سواء كان اللي هو القياس العادي او القياس الالكتروني اللي بنسميه القياس على المخ. نيجي للمهم الحقيقة بقى، الموضوع المهم جدا اللي كله منتظره، اللي هو بيقول علاج طنين الودن ايه؟ طالما قلنا موضوع صعب وموضوع مشكلة وموضوع العصب لما يبوظ ما يرجعش، لازم تبقى عارف ان العلاج صعب مش سهل، ونتائجه برضو صعبة مش سهلة. بنبدأ طبعا علاج طنين الودن، وخاصة إن كان في المراحل الأولانية بتاعته بنبدأ بأدوية فترات طويلة. أقل فترة بنبدأ فيها الأدوية لمدة 3 أشهر. أدوية كتيرة جدا موجودة وبنبدأ بيها وبندي بجرعات مختلفة. بعد كده لو الشخص أو المريض ما استجابش، بنبتدي نعمل له نزود، بدل ما بنديله إقراص بالبق بنديله لا حقن في العضل بجرعة أكبر شوية، بحيث نبتدي نعيد إلى حد ما لو في بعض الخلايا العصبية اللي لسه في طور الايه ما ماتتش قوي. طيب لو الحقن ما جابش نتيجة، بنركب فيه بقى الحقيقة في أنواع كتير من العلاج. منها مثلا بنركب سماعة. السماعة دي بتخلي له بتعمل له زي ماسكينج، يعني بتقفل عليه الاصوات العاليه وبتقفل عليه الاصوات الخارجيه اللي ممكن تعمل له وش، وبتخلي الاصوات العاديه تغطي على صوت الطنين الداخلي بتاع العصب السمعي. ناس كتير جدا، طب مشكله السماعات ان المريض ما يقدرش يلبسها وهو نايم، فمشكلته بالليل بيبتدي يبقى الوش بيزيد. بنبتدي ننصحه ان هو بالليل
يولع جنبه راديو ويعلي صوته شويه، بحيث برضو صوت الراديو يغطي على صوت الوش. احنا للاسف احنا الوش ما بنقدرش ننهيه او نديله حاجه تنهيه تماما كده. طيب لو كل الحاجات اللي انا قلتها دي برضو ما جابتش نتيجه، بيبقى الحقيقه ما بقاش عندنا غير ان احنا بنعمل له حقن داخل الودن. ايه بقى فكره الحقن داخل الودن دي؟ فكرته ايه وبيدي نتائج ايه؟ ده اللي هنتكلم فيه برضو. اولا فكرته ان احنا بنحقن ماده داخل الاذن الوسطى بسرنجه صغيره خالص، سرنجه انسولين. الماده دي بتدخل من الاذن الوسطى للاذن الداخليه عن طريق قناه صغيره، وتبتدي تخش جوه الاذن الداخليه اللي هي موجود فيها العصب السمعي، وتبتدي تاثر على مكونات الاذن الداخليه وبتاثر على العصب السمعي، ويبتدي العصب السمعي يمتص هذه الماده المحقونه. ولو في التهابات، لو في تضخم، لو في اي شيء، لو في اعصاب زي خلايا عصبيه لسه في بدايه التعب او تعبانه، نبتدي برضو تقلل التعب اللي فيها وتقلل التضخم اللي فيها. الحقن بنعمله ازاي؟ بسرنجه انسولين بسيطه خالص، وبنحط مخدر موضعي سواء رش او قطنه فيها مخدر موضعي، وبنحطها جوه الودن لمده دقيقه او دقيقتين على الطبله. بعد كده بنحقن الودن بكميه بسيطه جدا عن طريق ابره الانسولين دي، بدون الم، بدون وجع، بدون دم. الموضوع كله ما بياخدش اكتر من، لو قلت دقيقه واحده يبقى كتير. طيب السؤال بعد كده، النتيجه ايه وبنحقن كم مره؟ احنا بنحقن ككورس حقن 3 مرات، ما بين كل مره ومره اسبوعين، يعني تقريبا بعد شهر، شهر ونص، شهرين بالكتير بيبتدي يبان النتيجه. هل النتيجه بتبان بعد اول حقن؟ لا طبعا. وان كان في ناس بعد اول حقن بيبتدي يقول لنا ابتدى يبقى في تحسن 20% 30%، ودي الحقيقه بتبقى نتائج مشجعه جدا. ولكن احنا بنعتمد على بعد الحقنه الثالثه، يعني بعد شهر ونص، ونبتدي نسال العيان اخبارك ايه؟ النتيجه كام في الميه؟ النتيجه الحقيقه لما بتبقى مرضيه لينا جدا، وصلت 50 60%، دي بتبقى حاجه مرضيه لينا جدا وبتشجعنا ان احنا نعيد الكورس بتاع الحقن مره تاني لغايه ما نوصل لاعلى نتيجه. طيب نتيجه الحقن عموما شكلها عامل ازاي؟ هي نتيجه عموما نقدر نقول نتيجه مرضيه لكثير من العيانين، وكتير جدا من العيانين بيحقنوا وبيرجع يقول لي انا الحمد لله بقيت احسن، وحتى لو في وش وطنين بسيط بيبقى اكسبتابل او يمكن تحمله وبيقدر يكمل حياته. لان الحقيقه اللي بيبقى عنده وش او طنين او وشواش في الودن او صفاره، الحقيقه حياته بتنقلب لجحيم، انا عارف طبعا. فعشان كده الحقن ده يعني من ضمن انواع العلاج اللي احنا بنعالج بيها طريق الودن، والحمد لله لغايه النهارده نتائجه الى حد ما مرضيه، وده اللي احنا بنقوله للعيانين قبل حتى ما يبتدي يحقن. يا رب يكون موضوع النهارده موضوع قدرنا نفيدكم في موضوع مهم ومقلق لكثير من المرضى. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.